السلام عليكم. طبعا اهدي هذا الفيديو الى قناة اخوي وحبيبي احمد ابو مين الورد، احمد الغالي. طبعا كيفية تلقيح الحمام. هسه عندنا هذا اللقاح الاوكراني، كان عندي اللقاح التشيكي خلص، يعني تصوروا حتى اللقاح التشيكي الي قطعة ما باقي. جبت 6500 قطعة، ما بقت من عندها قطعة واحدة. عندي الاوكراني قدرت يعني اقدر احصل من عنده لانه موجود متوفر، بس هم النسب مالته قام تقل هسه بالسوق. اليوم اني سحبت من الاوكراني، راح نستخدم الاوكراني، لكن هذا يعني انا اريد القح بالتشيكي والاوكراني، لا ما عندي تشيكي، راح القح بالاوكراني. تلقيح الاوكراني تعرفون كيفية تلقيح حمام افراخ الحمام. هسه عندنا هذه الفرخه، هذا العمر تتلقح، طبعا ابوها وحشي. هسه هذه فرخه، شو راح القحها؟ معه تعال نكمشها منها، نمد رقبتها، نسحب هاي المنطقه اللحمه مع المثلث، نخلي الابره بين الاصابع. هسه هاي واوعوا، هسه هنا اقدر اواوع والقح. هذا 1 عشر، هذا الاوكراني. اذا مثل التشيكي امده عشرين 13 80 يعني. هسه هذا التشيكي خلصت، افركه فركه خفيفه. شو نخلي له؟ نخلي له باراسوني لانتي ستريس والفيتامين سي، هذا مال البرتقال. هذني الخلطين باخوان، ملعقه شاي بلترين مي، يتخلى جو الحمام فد يومين ثلاث. زين، هذا تلقيح الافراخ. التلقيح الثاني، الطريقه الثانيه، هذا خلي هاي الفرخه الثانيه اريد القحها بالصدر. طبعا اللقاح بالصدر، هاي طبعا فرخاتني، هذا بس ابوه دا يزقني. يعني هذا اللقاح يشتغل على الصدر وعلى الظهر. هي نفس الشيء، لانه هاي هم عضله الفرغون. هسه انا عندي هذا الفرخه اريد القحها بالصدر. هذا الصدر، هاي اللحمه الفندوه، بسم الله نعوجها هيك. ليش نعوج؟ المتلطف تضرب الشرايين او لا تنزل بالعمق. الاوكراني هاي حوشه. التشيكي 1 2 13 نسحبه. باعوا اخوان، ما يحتاج حتى فركه، ما يحتاج، بس احنا شو نسوي له؟ بسم الله. انا بدي تشردون. هم نخلي جوا قبل وبعد مادة المعزز اللي هي فيتامين سي انتي ستريس باراسوني. هذه المواد عبارة عن الكترولايت، فيتامين سي، باراسيتيمول، بروموكسين مال مخاط، زائدا بريندازول مال بريندازولين مال مسكن آلام ومانع الالتهابات وخافض للحرام وزي المخاط. زين، نضيف له فيتامين سي برتقال ايضا، عم تزيد العمليه مال النشاط والحيويه ورافع مناعه. هذني من تخبطين ملعقه شاي بلترين، يرفع مناعه الحمام ويحاول يحافظ على الحمام. هسه احنا لقحنا بهذا اللقاح التشيكي وقلنا والاوكراني. شنو الفائده من اللقاح؟ الفائده من اللقاح وهو اول شيء يخلي عند الطير مناعه ضد مرض الباراميكسو نيوكاسل وضد مرض السالمونيلا، لان التشيكي هو عباره عن 3 خطوط امراض: سالمونيلا، الباراتيفويد، ومرض الادينو، ومرض سالمونيلا الدنماركي يسموه، اللي هو كوبنهاجن يسموه سالمونيلا كوبنهاجن. هو انواع السالمونيلا اللي موجوده، من عندنا كوكسيديا سالمونيلا مكتوب عليها، زائدا الاندي نيوكاسل، زائدا باراميكسو. هذا يعتبر هو اخطر شيء. فانت من تعطي هاي الجرعات بآن واحد وبلقاح واحد راح تخلص من جميع الامراض، تصير حاجز منيع ضد هاي الامراض اللي هي تدمر الحمام، على مود انت لا توقع بالمطر. هاي واحنا نسلم على اخونا ابو احمد ابو مين الورد، وهذا تصوير الفيديو اهديه لاخونا
100%.